السلام عليكم. والسلام قبل الكلام. دابا غادي نهضرو، عندي ما نقول. هاد الزمان هذا، اللي حنا فيه دابا ما بقى ما يدار. انا ما تنثق حتى بشي واحد. انا نهضر لكم انايا على الاسلام، داكشي ديال الاسلام. انا ما تنثق حتى بواحد، لا بشيخ لا بشيخه لا بهذاك ديك اللي تيجي الامام ديال الجامع اللي تيطلع فوق المنبر ويبدا يخطب. انا ما تنثق حتى بواحد. حيت علاش؟ هذاك اللي تيطلع فوق المنبر ولا مسير ماشي مخير. انا ما تنثق حتى بشي واحد. تنثق يجي اللي جا شيخ الشيوخ اللي كان يقول لي هذيك حرام ما نتيقوش، غنقول لي هذيك ما ديرهاش ما مزياناش ما نتيقوش، يقول لي هذيك حلال ما نتيقوش. انا ما تنثق حتى واحد. باش عندي نتيق، باش نتيق. وإلا جا ديك الشيخ وديك هذاك وقال لي شي كلمة اللي كاينه في القران غنتيقو، اللي كاينه في القران غادي نتيقو، ما كايناش ما غنتيقوش. انا غنتيق في هذا الزمان هذا، غادي نتيق ديك الشيء اللي حرم علينا الله واللي وحلو علينا الله اللي في القران. انا غنتيق بداك الشيء اللي في القران. هذه حلال ما هذه حلال كاينه في القران. اما اجي انت دماغك ما عتباش عامر وتجي عندي انت ما تمنين وواحد اخر يحكم فيك وتجي لعندي تبقى تقول لي حرام وحلال وكذا شيء، انا ما نثقش بك. فهمتي؟ صافي نثيقوا داك الشيء اللي كاين في القران وسالينا. حنا تنشوفوا شنو واقع في هذا الزمان. الامام ديال الجامع ولا مسير ماشي مخير. باش تجي انايا ولا واحد قرا في ميريكان ولا قرا في اوروبا مع الكوار مع المسيحيين ومع اليهود، واحد تجي لعندي انا تبقى تقول لي حرام وحلال وكذا. ها صافي كاين داكشي في القران، داكشي مكتوب في القران، هذه حرام هذه حلال، هذاك الشيء اللي غنطبقو بلا ما تحمق لي يحمق لي راسي واحد اخر هذه حرام ولا هذيك لا هذيك الشيء، لا ديش لا تمشيش، لا الموسيقى حرام، لا افلام حرام، لا الحمام حرام، لا داك شي حاجة اخرى المهم كاملة حرام. الا كاينه في القران غنتيقك، ما كايناش في القران ما غنتيقكش. سالينا. ياك القران نزل الله. اما السنة حنا عارفينها اللي مفروضة عليك واللي ما مفروضاش عليك. كاينه اللي مفروضة عليك، كاينه اللي ما مفروضاش عليك. ماشي مشكل ما ديرهاش، هذيك اللي ما مفروضاش عليك ماشي مشكل ما ديرهاش، واللي مفروضة عليك خصك ديرها اللي في القران. صافي هادشي اللي غنقول لكم. اما انا ما تنكذب ما تنقول حتى شي حاجة، حيت ما بقى باش غنثيق. الا غنثيقوا بالبشرية غنثيقوا بكل شيء، بالحمق حتى الحمق غنثيق به وكل شيء غنثيق به. الا غنثيقوا بالبشرية غنثيق بكل شيء. اللي جا عندي قال لي شي هضره نقول له ايه. هو دماغه مرفوع، واش غنقول له؟ وهي عجابه. يا عجب.